بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم هنعرف إزاي نستخدم الجراف API أو الفيسبوك جراف API. يعد الجراف API الطريقة الأساسية لإدخال البيانات وإخراجها من منصة الفيسبوك، أي أن الجراف API هو واجهة برمجية أو واجهة برمجة للتطبيقات بتعتمد على استخدام ال HTTP، أي يمكن للتطبيقات استخدامها للاستعلام عن البيانات برمجيا ونشر قصص جديدة أو إدارة الإعلانات أو تحميل الصور أو تنفيذ أي مهام على الفيسبوك من منصات خارج الفيسبوك أو من تطبيقات خارج الفيسبوك. دايما بنستخدم في الجراف API ال HTTP، يعني معناها ان كل عمليات نقل البيانات بتتم من خلال ال HTTP. All data transfers conforms HTTP and all endpoints ايضا use HTTPS. ايضا بتعتمد على الهوست URL graph.facebook.com، بتعتمد على URL مضيف اسمه graph.facebook.com، وايضا بنعتمد على الاكسس توكن اللي بناخده من الفيسبوك، وده اللي هنشوفه في المثال ان شاء الله. بيعتمد على النودز دي هي الفيسبوك يوزر انديفيدوال اوبجكتس مثل البيجز، جروبس، البوستس، البيكتشرز وهكذا. لنرى مثال على ذلك، بنفتح الفيسبوك وبتسجل دخول عليه، وبعدين بتفتح تاب جديد وبتكتب developers.facebook.com في ال URL كما نرى. تضغط مفتاح الادخال انتر، بتدخل على ميتا فيرس فور ديفلوبرز، فبتضغط على بدء الاستخدام. هنا بيطلب لي على مراحل. اول حاجة انشاء حساب في الفيسبوك، لازم تكون من المطورين، فبتضغط ريجستر وبعدها متابعة. هنا بيذكر لي البلد دي مصر مثلا، بيسأل هنا انك تضع رقم المحمول لكي يرسل عليه رسالة SMS. تضغط ارسال SMS للتحقق، بتنتظر لما تصلك الرسالة على المحمول وبتكتبها هنا، وبعدين بتضغط متابعة. بيستغرق وقت لعملية التحقق، وبيطلب مني مراجعة عنوان بريدك الإلكتروني، فبيكتب هنا البريد الإلكتروني لكي أتحقق إن ده البريد الإلكتروني اللي هيتواصل معايا من خلال التطبيق اللي هستخدمه. وبعدين بنوصل في الخطوة الأخيرة، بيقول لي About You عنك، فبيطلب وصف للمستخدم أو منشئ التطبيق. هل أنت مطور أم أخصائي تسويق أم معلن أم مدير منتجات؟ فبنختار الصفة اللي بتدخل بها في تصميم هذا التطبيق. فبالنسبة لي مثلا بختار مطور، وبنضغط هنا أكمل التسجيل. بينقلني إلى صفحة تانية، هنا صفحة Application، فبختار منها Create App، يعني إنشاء تطبيق. بيقول لي هنا اختار نوع التطبيق، Select an App Type، هل هو تطبيق خاص بالبزنس أم الكونسيومر المستهلك أو العميل؟ هل هو تطبيق جيمز ألعاب أو جيمنج أو ورك بليس أو نون؟ أختار على سبيل المثال بيزنس وأضغط نيكست. هنا بيقول لي ضع بيانات عن اسم التطبيق، فاكتب مثلا هنا ماي فيرست اب، مثلا أول تطبيق لي. وهنا بيأكد هنا هل ده الحساب اللي انت بتستخدمه الإيميل، هتستخدم الإيميل هنا لكي يتم التواصل من خلاله. وبعدين بيقول لي هل عندك بيزنس اكاونت نرتبط بيه. بعد كده بختار اضغط على كرييت اب، انشاء التطبيق. بيطلب هنا الباسورد، فبكتب هنا الباسورد، وده طبعا الباسورد الخاص بحسابك على الفيسبوك الذي سيتم ربط التطبيق به. وبعدين نضغط على سبميت. بعد كده بدخل في صفحة تانية، بيقول add products to your app، يعني ضف منتجات من هذه المنتجات إلى حسابك على تطبيقك. يعني ممكن أضيف إلى أحد
إلى تطبيق أحد هذه التطبيقات. أدخل بقى في المستعرض. المستعرض اللي من خلاله هستخدم ماي فيرست اب. دان اوكي. بكتب هنا فوق زي ما احنا شايفين هنا، اكتب اليو ار ال التالي developers.com، واجي هنا ادخل في tools/explorer واضغط مفتاح الادخال. ادخل في المستعرض خاص بالجراف اي بي اي اكسبلورر، يعني مستكشف الاي بي اي. بلاقي هنا بيستخدم جيت، الميثود جيت، ولو ضغطت على السهم ده بيظهر لي الهوست يو ار ال، وهنا الهوست يو ار ال الخاص بالجراف اي بي اي اسمه graph.facebook.com، والاقي هنا بيستخدم البروتوكول HTTPS، وهنا الفيرجن 12، وهنا بيديني النود هنا مي، وكاتب هنا الفيلدس، وقال لي هنا مبدئيا انا هديك الاي دي والنيم. لسه لم يظهر جنريت اكسس توكن، فاضغط على جنريت اكسس توكن. تظهر لي نافذه بتطلب مني ان انا اربط ماي فيرست اب بحسابي على الفيسبوك. اضغط كونتينيو، استمر. بيربط الابلكيشن بحسابي على الفيسبوك، وبيظهر لي هنا الاكسس توكن. اضغط هنا سبميت، بيظهر لي هنا الاي دي وبيظهر لي النيم. لنفرض ان انا عايز الايميل، فاضغط هنا في السيرش فيلد واكتب مثلا ايميل او ابحث عن ايميل. هنا اجد هنا الايميل، بيضيف لي هنا في اليو ار ال في الفيلدس. يبقى انا عندي الفيلدس، انا طلبت هنا الاي دي والنيم والايميل. نضغط سبميت. هنا عرض لي الاي دي والنيم، لكن بالنسبه للايميل لم يظهر لي الايميل. اضغط هنا شو، ظهر هنا رساله ديباج مسج. اضغط على شو، قال لي the filled email is only accessible، هو متاح on the user object كائن خاص باليوزر after the user grants the email permission، بعد ما يسمح اليوزر بانه يعطيك الايميل. فاضغط هنا add a permission، ضف لي اذن، واستخدم هنا user data permission، واختار من هنا ايميل. يديني هنا ايميل باللون الاخضر، الاقي ضاف لي هنا حقل الايميل وهنا ايميل باللون الاخضر. ارجع تاني اعمل جنريت اكسس توكن لتاني مره. بيربط الحساب الخاص بي على الفيسبوك بالابليكيشن. اختار كونتينيو، استمر. طبعا بيعمل هنا بيولد اكسس توكن جديد على حسب البرميشن الجديد اللي انا طلبته وهو الايميل. اضغط على سبميت، اعتمد. بيظهر لي الاي دي والنيم والايميل بعد ما خدت البرميشن الجديد. لنفرض ان انا عايز الفيرست نيم، اختار هنا فيرست نيم، ممكن اكتبها كده فيرست نيم، بيضيفها لي هنا في اليو ار ال. اضاف لي فيلد جديد هنا الاي دي، نيم، ايميل، فيرست نيم. سبميت، اعطى لي هنا الفيرست نيم. لو عايز اللاست نيم ممكن اضيفه من هنا كده، او من هنا اخد كوما واكتب لاست. يظهر هنا لاست نيم، اختارها واضغط سبميت، يظهر لي لاست نيم. وممكن اضيف ايضا فيلدس من هنا او من هنا، لكن فيلدس هنا مش كلها متاحه، لازم تاخد هنا بيرميشن. التطبيق لازم ياخد بيرميشن من اليوزر باستخدام الفيلد. احنا كده استخدمنا الاكسبلورر التابع للفيسبوك، مطوري الفيسبوك، لكن انا هنا غرضي ان انا اخد الهوست يو ار ال ده بالميثود جيت بالاكسس توكن واستخدمه من خلال البايثون. اعمل ايه؟ انزل تحت هنا الاقي هنا جيت كود، اضغط على جيت كود، الاقي هنا سي يو ار ال، اضغط على سي يو ار ال، انسخ البيانات هنا كوبي واضغط اوكي، واذهب الى البايثون شارم اديتور، اعمل امبورت، استورد لي ريكويستس، اضغط هنا كنترول مع الفي، بيعمل لصق للبيانات اللي انا جبتها، اليو ار ال اللي انا جبته من المستكشف الخاص بالفيسبوك. امسح دي واترك السي يو ار ال فقط، واكتب يساوي واضغط ديليت علشان اتي بالسطر ده امام المتغير سي يو ار ال، وبيضع عليها هنا الهوست يو ار ال زي ما احنا شايفين هنا، ده الهوست يو ار ال، وبعدين بيكتب لي هنا
الفيرجن اللي انا بستخدمه في الجراف اي بي اي، وبعدها بستخدم مين مقصود بها اليوزر، وبعدين بيحط لي هنا علامه استفهام والفيلدس، وطلبت هنا في الفيلدس الاي دي والنيم والايميل والفيرست نيم واللاست نيم، وبعد كده بيكتب لي هنا اكسس توكن، وبعد الاكسس توكن علامه يساوي، وبيضع عليها الاكسس توكن الرمز بتاعه الكي بتاعه هنا السطر ده كله. طبعا بيضع في الحسبان كل الفيلدس اللي انا اخدتها هنا. في السطر اللي بعده بفتح متغير اسمه response بيساوي، واستخدم المكتبه requests اللي انا اخدتها في السطر الاول، الميثود جيت، ونضع بداخلها CURL المتغير الخاص باليو ار ال اللي انا بستخدم منه الجراف اي بي اي. بعدها بستخدم امر print، هنا ادخل لها response واحولها لتكست مثلا او جيسون، ونضغط run. بيكتب لي هنا في الاوتبوت زي ما احنا شايفين، بيكتب لي الاي دي والنيم والايميل والفيرست نيم واللاست نيم اللي انا طلبتهم. ده كان مجرد توضيح لاستخدام الفيسبوك جراف اي بي اي، لكن دي كانت مجرد خطوة بسيطة مبدئية للي عايز يعرف ازاي يحصل على بيانات او يتعامل مع الفيسبوك من خلال الجراف اي بي اي. لكن هناك استخدامات كثيرة وواسعة جدا جدا في استخدامها ان شاء الله، ودي هنبقى نعرفها في المشاريع الكبيرة، لكن دي كان مجرد توضيح جزئية بوضح للي عايز يعرف ازاي يحصل على الجراف اي بي اي ويستخدمها في البايثون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.